بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من خلال هذا الفيديو إن شاء الله غادي نصحوا الامتحان ديال السنة الماضية 2018 لجهة سوس ماسا. دونك أول حاجة إن شاء الله غادي نبداو بها، جو vous présente le plan de la vidéo باش نعرفوا واش فين غاديين، باش غادي نبداو وباش غادي نساليو. دونك أول شيء une lecture et traduction du texte. دونك غتكون واحد القراءة سريعة مع ترجمة فورية للنص، غادي تكون بالدارجة إن شاء الله باش الجميع يفهم، بغض النظر عن المستوى ديال الإنسان في الفرنسية. المهم عندي هو الفائدة تعم على الجميع. ثاني شيء réponse aux questions de compréhension. دونك غادي نجاوبو على الأسئلة ديال الفهم. ثالث حاجة أخيرا وليس آخرا une production écrite exemple plus conseil pratique. دونك ان شاء الله غادي نقترح عليكم واحد لا برودكسيون écrite que j'ai faite moi-même مع بعض النصائح ان شاء الله اللي نتمنى انها تساعدكم في كتابة une production écrite بطريقة جيدة ان شاء الله. دونك sans attendre، على بركة الله. اوكي، دونك فاش كتشوفوا النص، هذا النص هذا مقتبس من الكتاب ديال احمد السفراوي لا بواط ا ميرفاي، plus exactement le chapitre 12 chapitre 12. فاش كنجيو كنقراو الجملة الأولى Dieu écoute mes pleurs exauce mes prières، سنحطوها في السياق ديالها باش نفهمو أكثر النص. دونك شكون اللي كيقول هاد الجملة هادي؟ كتقولها زبيدة اللي هي الأم ديال لو ناراتور. علاش كتقول هاد الجملة هادي؟ حيت ولدها لو ناراتور مشى تخبى وهي كتعيط ليه وكيدير بحال ما كيسمع ليهاش. فواحد الوقت الأم ديالو كتعصب وكتبدا تسبو وتغوت عليه، كتبدا تبكي وكتفكر في نفس الوقت على أن راجلها مشى مدة هادي وما رجعش. دونك ابتداء ان شاء الله من هنا، اون فوا فهمنا السياق نبداو على بركة الله. Dieu écoute mes pleurs exauce mes prières. يا رب اسمع لبكائي استجب لدعواتي. هنا prière بطبيعة الحال ماشي المعنى ديالها هو الصلاة، عندها معنى هو الصلاة. مثلا كنقول جو في مي 5 prières، هذه المعنى ديالها هو الصلاة، مي عندها معنى تاني هي الدعاء أو الدعوات، وهذا هو المقصود به هنا في النص. La porte du ciel devait être grande ouverte. باب السماء من المؤكد أنه كان مفتوح على مصراعيه. هنا إشارة من لو ناراتور على أن الدعوة استجيبت. بعد غادي نفهمو شناهي. زينب partit faire une commission revint tout essoufflée. زينب اللي مشات تسخر راجعة كتلهث، يعني كتخيلوا على أنها جاية كتجري دونك كتلهث، يعني عندها واحد الصعوبة شديدة في التنفس. Tout le monde l'entendit crier de la ruelle. جميع سكان الحي كيسمعوها كتغوت من الزنقة. Mère Zoubida, Mère Zoubida, je t'apporte une bonne nouvelle. أمي زبيدة جايبة لك واحد الخبر زوين، واحد الخبر زوين. Une bonne nouvelle، خبر زوين. Ma mère s'arrêta de vitupérer contre moi. دونك الأم ديالي حبسات مبقاش كتغوت عليا. دونك vitupérer en fait راه مشروحة في أسفل النص، والمعنى ديالها هي blâmer critiquer، ولكن blâmer ماشي blâmer légèrement، blâmer vivement، يعني كتغوت على شي واحد لدرجة أنك تقدر كاع تسبو. D'accord. Zineb, suffoquée par l'émotion, se planta au milieu du patio. Zineb suffoquée عندها تقريبا نفس المعنى ديال essoufflé، نقدر نترجمها تخنقات من شدة l'émotion. l'émotion شناهي؟ هي واحد الحالة نفسية أو شعور كيخلي الإنسان نسبيا ماشي في الحالة الطبيعية ديالو، بحال مثلا الفرح الشديد، لا جوا انتونس، لا تريستيس، الحزن، لا كولير، الغضب، الدهشة، لا سوربريز. هادي كاملها سو سون دي زيموسيون. دونك فاش الأمر كيتعلق بمشاعر إيجابية كنسموها alors on parle d'émotions positives, et dans le cas inverse on parle d'émotions négatives. وهنا في النص مادام زينب قالت je t'apporte une bonne nouvelle، donc هنا il s'agit a priori d'une émotion plutôt positive. donc هنا الأمر يتعلق بالأحرى بواحد الشعور أو بواحد l'émotion اللي هي إيجابية.
se planta au milieu du patio. Donc طاحت باردون ماشي طاحت وقفات في وسط المراح ديال الدار. دونك هنا se planter فاش كتجي في المعنى courant وفي لو لونغاج courant ولا soutenu معنى داير se planter يعني وقفتي بحال شي شجرة ما كتحركش. بحال كنقولوا je plante un arbre هي كنزرع كنغرس الشجرة. فاش كيكون un verbe pronominal ça veut dire أنا je me suis planté يعني أنا بحال قلتي غرست راسي فشي بلاصة يعني المعنى ديالها المجازي هو أنني واقف ما كنتحركش. attention فاش كتجي هاد se planter في le langage familier عندها معنى آخر. مثلا quelqu'un qui court et qui se plante المعنى ديالها هي tomber طاح شي واحد كيجري وطاح. عندها معنى آخر مثلا كتقول je me suis planté à l'examen سقطت في الامتحان ولا ما نجحتش في الامتحان كما كنت كنتوقع نقدر غلطت في بعض الأسئلة ما جاوبتش مزيان etc. دونك اتونسيون هنا سو بلونتي على حساب السياق ديالها كيتفهم المعنى. مي هنا في السياق المعنى ديالها هي وقفات ما كتحركش. tenta sans y parvenir d'expliquer ce dont il s'agissait كتحاول باش تشرح لهم شنو واقع ولكن ما استطاعتش sans y parvenir. Personne ne comprit le motif de son excitation وحتى واحد ما فاهمش اش اللي خلاها في هاد الحالة هادي. excitation نقدروا نترجموها بإثارة أو هيجان يعني في واحد الحالة غير طبيعية. Les femmes avaient abandonné leur ouvrage. النساء المراوات خلاو شغلاتهم وجاو يشوفوا شنو واقع. Elles regardaient qui par une lucarne, qui par une fenêtre. Zineb gesticulait au milieu de la cour. Donc بداو كيطلوا ها اللي كطل من lucarne ها اللي كطل من الفونيتر. زينب كتحرك في يديها. lucarne غادي lucarne هي واحد تقريبا سي بحال اون فونيتر غير الفرق بينها وبين لا فونيتر كتكون مثلا في لا فاساد ديال الدار كتكون في الحائط. lucarne كتكون بلوتو في لا تواتور. نكون شرح اكثر وضوحا غادي نشوفوها في التصويره. دونك كما كتشوفوا في الصوره ها هي اون lucarne. فوالا كتكون فاش كتكون في لا تواتور ديال الدار. زينب جيستيكولي كما قلنا كتحرك يديها يعني بحال شي واحد كيهضر وكيدير بوكو دو جيست راه حتى هي مشروح اسفل النص في بوكو دو جيست فاش كيهضر كيحرك يديه بزاف. او ميليو دو لا كور في وسط الساحه. جو كيتي ما كاشيت خليت المخبأ ديالي خرجت من المخبأ ديالي ولا غادرت المخبأ ديالي. زينب سي موبيليزا ايبويزي زينب صافي وقفات مبقاش قادرة تتحرك من شدة العيا. toutes les femmes se mirent à l'interroger النساء كاملين بداو كيسولوها. se mire جاي من le verbe se mettre et se mettre à هي commencer à بداو كيسولوها. elle releva la tête en direction de notre chambre et parvint à dire enfin كتهز راسها في اتجاه البيت ديالنا أو الغرفة ديالنا وأخيرا استطاعت أنها تقول j'ai vu dans la rue شفت في الشارع المعلم عبد السلام. un silence incrédule accueillit cette déclaration واحد الصمت غير مصدق داكشي اللي سمعوا استقبلوا به هاد التصريح او هاد الخبر اللي جابتو زين. رحمة لو غومبي رحمة كتكسر او كتقطع هاد الصمت هذا. que racontes-tu petite menteuse اش كتقول هاد الكدابة الصغيرة اش كتعاودي الكدابة الصغيرة. j'ai vu با عبد السلام شفت با عبد السلام non loin du marchand de farine ماشي بعيد على بائع الدقيق près de la mosquée du Bigaradier قريب من الجامع او المسجد ديال البيغاراديي. البيغاراديي هي واحد الشجرة اش كيسموها كتشبه لشجرة البرتقال كتعطي فخوي كون ابل لورانج امير البرتقال المر كيكون المذاق ديالو شويه مر بالمقارنة مع البرتقال العادي. il tient deux poulets à la main هاز جوج دجاجات في يديه. je l'ai laissé en train de bavarder avec un campagnard qui a une figure longue comme une gargoulette. donc خليتو كيجمع مع واحد السيد من البادية او من القرية عنده وجهه طويل بحال شي غارغوليت. غارغوليت حتى هي مشروحة في النص في أسفل النص وهي كما كتشوف في التصويرة هي هادي غارغوليت كيديرو فيها الماء وكيشربو. Kenza de sa chambre dit c'est ce que raconte Zineb est vrai nous en sommes toutes très heureuses et nous souhaitons معلم عبد السلام bon retour. إلا كان الشي اللي كتقول زينب صحيح رانا كاملات فرحانات وكنتمناو المعلم عبد السلام عودة ميمونة
يعني يرجع بخير وعلى خير. ما ميغ نو ديزي ريان، الأم ديالي ما كتقول والو، وهنا استعملنا لامبارفي باش هنا كيرجعني للمشهد الثاني، حيت المشهد الأول هو أن النساء تجمعوا بداو كيسولوا زينب، ولكن في نفس الوقت اون باراليل افيك سا كانت الأم ديالو كدير شي حاجة، ولكن لو ناراتور بدا لنا كيعاود لنا بالمشهد الأول ومن بعد رجعنا للمشهد الثاني، مع أن المشهدين ils se passaient simultanément. D'accord? Donc عليها هنا استعملنا l'imparfait. Il me rejoignait dans notre chambre et restait au milieu de la pièce les bras ballants. Donc رجعت جات عندي la chambre الغرفة وبقات في وسط الغرفة لي بغا بالون. لي بغا بالون هي شي واحد طارق يديه يديه ديالو كيتأرجحو، يعني بحال شي أرجوحين بالونسوار كيمشيو بشوية وكيرجعو. هذا هو المعنى الحرفي dans le sens littéral. Dans le sens figuratif ou dans le sens figuré كتعني ما كدير والو. Rester les bras ballants يعني rester sans rien faire. كاينه une autre expression كتشبه ليها هي les bras croisés, rester les bras croisés. نفس المعنى. Il avait quitté la terre. غادرت الأرض. Il nageait dans la joie au point de perdre l'usage de sa langue. كتعوم في الفرح لدرجة أنها فقدت الاستعمال ديال اللسان ديالها. أنا المقصود به هو أنها ما قدرتش تهضر. دونك أنا نستعمل واحد une figure de style. إن شاء الله غادي نكتشفوا في الأجوبة في الأسئلة ديال الفهم شنو هي la figure de style utilisée. دونك هنا يعني باختصار شنو بغا يقول بأنها كطير بالفرحة، وبطبيعة الحال باش تطير خصك تغادر الأرض. دونك هنا استعمل هاد il avait quitté la terre. Je me précipitais vers l'escalier. كنصرع زربت في اتجاه الدروج. Je ne savais pas où je me dirigeais. ما عرفتش راسي بالضبط فين غادي. J'avais parcouru une dizaine de marches lorsque la voix de mon père monta du rez-de-chaussée. كنت قطعت واحد 10 ديال الدرجات ولا بلوتو هبطت. هنا parcourir هي قطعت مسافة، مثلا كنقول جي parcouru une distance يعني قطعت مسافة. مي هنا بما أنه هابط الدروج دوك هنا بلوتو نقدرو بلاصة parcouru نستعملو descendu. J'étais descendu une dizaine de marches. دونك بينما هو هابط دوك 10 درجات فإذا به كيسمع بالصوت ديال الأب ديالو طالع من غيد-شوسي يعني الطابق السفلي أو الدار السفلية. N'y a-t-il personne؟ واش ما كاين حد؟ Puis-je passer؟ نقدر ندوز؟ Le timbre ne n'avait pas changé. دونك النبرة ديال الصوت ديالو ما تبدلاش بالمقارنة مع قبل. Passe معلم عبد السلام، دوز معلم عبد السلام. Aujourd'hui est un jour béni. اليوم يوم مبارك هذا. Dieu t'a rendu au tien. الله سبحانه وتعالى رجعك للأهل ديالك. Qu'il en soit loué. الحمد لله. Répondit Kenza la voyante. جاوبت كنزة الشوافة. غير قبل ما نبداو الإجابة على الأسئلة، أسئلة الفهم، بغيت نفتح واحد القوس بعجالة. هاد النص هذا اللي الله شفناه دابا نفسه طاح في سنة 2011 في الجهة ديال تمكناس. غادي نوريه لكم باش تشوفوه جميع. فوالا Académie de Meknès, Boulmen, examen régional 2011. Voilà, Dieu écoute mes pleurs, exauce mes prières إلى آخره. دونك نفس النص تقريبا تحط في سنة 2011 في الجهة ديال مكناس. هذا يدل على شيء، كيدل على أنكم خصكم تخدموا واحد العدد كبير ديال إن شاء الله ديال لي زيكزامان باش إن شاء الله نهار الامتحان تكونوا في الموعد، باش ما خدمتي عدد كبير ديال لي زيكزامان ريجيونو والا كتكون كتحط جميع الحظوظ في جهتك، لأنه اون سي جامي تقدر طيح في شي نص اللي ديجا خدمتيه قبل. دونك في هاد الحالة هادي غتكون عندك فرصة أكبر على أنك تجيب نقطة مزيانة. دونك نسد القوس، ودابا إن شاء الله نكملو وندوزو للمرحلة الثانية اللي هي الإجابة على أسئلة الفهم. دونك أول سؤال، بطبيعة الحال أسئلة الفهم على 10 نقاط. أول سؤال recopier et compléter le tableau suivant. دونك خصكم تروكوبيو تعاودو ترسمو هاد الطابلو هذا وتملئوه. أشنو طالبين منكم؟ لو تيتر، العنوان، لوتور اسم ديال الكاتب، الكتاب، لو جونغ اش من نوع من الكتب، و une autre œuvre de l'auteur يعني عطيو واحد كتاب آخر كتبو الكاتب.
Donc le titre, بطبيعة الحال شفناه قلنا هو La boîte à merveilles. L'auteur, Ahmed Sferaoui. Le roman, c'est un roman autobiographique. Donc roman autobiographique واحد الرومان اللي الأحداث ديالو مستوحاة، هي واحد القصة الأحداث ديالها مستوحاة من قصة واقعية. مي اتونسيون، كتبقى توجور ان رومان، يعني يقدر الكاتب لو ناراتور يقدر يزيد فيه شي حويجات، يقدر يكذب شوية. دونك ماشي بالضرورة على أن الأحداث تكون صحيحة 100%. Une autre œuvre de l'auteur, donc هنا عندكم ثلاثة: Le chapelet d'ambre, Le jardin des sortilèges, La maison de servitude. ندوزو للسؤال الثاني: Quelle relation familiale ou de voisinage ont les personnages suivants avec le narrateur? Donc أي علاقة، شنو هي العلاقة العائلية أو ديال الجوار اللي كتربط بين هاد الأشخاص هادو اللي غادي نشوفوهم و لو ناراتور، يعني الراوي. معلم عبد السلام، رحمة، كنزة، زبيدة. دونك اللي قرا الكتاب ولا على الأقل عنده معلومات عليه غادي يعرف بأن المعلم عبد السلام هو son père. رحمة سي سا فوازين دو بروميير إيتاج. كنزة سي سا فوازين الجارة ديالو ديال الريد-شوسي، الطابق السفلي. وزبيدة الأم ديالو. دونك السؤال الأول والسؤال الثاني ساهل، مفيهمش شي صعوبة كبيرة. ندوزو للسؤال الثالث: كاين بون نوفيل انونس زينب. اشنا هو هاد الخبر الزوين اللي جابت زينب؟ دونك زينب الخبر الزوين شنو هو؟ قالت ليهم جي فو با عبد السلام. ومادام اننا فهمنا في الاول ديال النص على ان با عبد السلام كان غايب، دونك با عبد السلام اللي هو الاب ديال لو ناراتور ارجع. دونك سي كوا لا نوفيل؟ لا بون نوفيل سي لو روتور ديال معلم عبد السلام. Donc réponse, le retour du père, qui est le père du narrateur, معلم عبد السلام. لحد الساعة ما كانت شي صعوبة كبيرة. ندوزو لا كيسيون 4: رحمة et Zoubida ont-elles la même réaction par rapport à cette nouvelle? Justifiez votre réponse. Donc كيطلب منكم هنا، كيقول لكم في السؤال الرابع: واش رحمة وزبيدة كانت عندهم نفس ردة الفعل بالنسبة لا نوفيل اللي سمعوا، الخبر اللي سمعوا. إلا قرينا النص، من القراءة ديالنا النص باردون، شفنا بأن لي دو فام ما كانش عندهم نفس ردة الفعل. الأولى شنو قالت؟ ديجا بداها الكاتب لو ناراتور شنو قال؟ ان سيلونس انكريدول. اش كتعني انكريدول؟ قلنا هي غير مصدق. طوندي كو زبيدة قال لنا لو ناراتور بأنها il ne disait rien dans un premier temps, mais après وصفها لينا بأن قال لنا راها il est resté les bras ballants, mais il avait quitté la terre, il nageait dans la joie au point de perdre l'usage de sa langue. هذا يوحي بماذا؟ يوحي بأنها عكس رحمة، تيقات أو صدقات الخبر اللي قالت زينب. دونك الطريقة باش تصيفط أول حاجة واش وي ولا نو. بطبيعة الحال نو. Les deux femmes n'ont pas la même réaction. Non, les deux femmes ont eu ولا ont على حساب soit داير في البريزون soit في الباسي كومبوزي ont eu deux réactions différentes. كان عندهم ردة فعل مختلفة. رحمة s'est montrée incrédule. دونك رحمة بينات بأنها incrédule، يعني ما متيقاش ما مصدقاش au sujet de la nouvelle apportée par زينب، بالنسبة للخبر اللي جاب زينب. Il l'a même traité de menteuse. Il l'a même traité de petite menteuse. Donc باش شفنا في النص il l'a traité يعني ليميت كتسب شي واحد. traité ما كتقولش واحد شي كلام مزيان. traité quelqu'un يعني insulté، ماشي لدرجة كاع insulté، مي تقريبا عندها نفس المعنى. دونك هنا لا en tout cas عندها une connotation négative، نعتاتها بأنها كذابة، دونك ما صدقاتهاش. Tandis que بينما زبيدة est restée dans un premier temps silencieuse. Un silence plutôt crédule. دونك أنا عكس لو سيلونس الأول اللي كيوحي بأنهم ما صدقوش ولا رحمة ما صدقاتش، هاد لو سيلونس هذا ديال الأم ديال لو ناراتور كيوحي بأنها صدقات. دونك هنا علاش استعملت لانفيرس ولا لو كونترير، لوبوزي ديال انكريدول اللي هو كريدول. داكوغ، كريدول هو شي واحد كيصدق أي حاجة قلتيها ليه. Cela suggère qu'elle ait cru à ce que Zineb lui a apporté comme nouvelle, à savoir le retour du معلم عبد السلام. هذا يوحي على أنها تيقات
الكلام أو الخبر اللي جابتو زينب، ألا وهو à savoir هذا بالمعنى c'est-à-dire le retour du معلم عبد السلام، à savoir بعض الخطرات كيكون عندها aussi المعنى ديالها الترجمة ديالها tel que. D'accord? Relever dans le texte une comparaison, une hyperbole. Donc هنا une comparaison شفنا في النص بأن قال لينا أن زينب أشنو قالت أشنو شافت المعلم عبد السلام bavarder avec un campagnard qui a une figure longue comme une gargoulette. D'accord? Donc بما أننا استعملنا l'outil de comparaison اللي هو comme, donc هنا déjà on peut relever une comparaison. Mais attention, ماشي أي مرة شتي comme. Parce que quels sont les outils de comparaison اللي عارفين؟ كاين comme، كاين مثلا plus que، كاين moins que. Parfois il y a, on peut même écrire autant que, etc. Il y en a d'autres. Donc ماشي غير تبان لك تقول tiens طلبوا لك une comparaison تبقى تقلب على l'outil de comparaison غير بان لك comme وتقول tiens هنا كاينه comparaison نجيبها. لا ماشي بالضرورة، حيت كاين attention je vous mets en garde كاينين deux types de comparaison. كاين comparaison simple وكاينه une comparaison اللي عندها ان sens واحد المعنى مجازي، un sens figuré ولا figuratif. d'accord, une comparaison figurative بمعنى هو ان الاولى اللي هي لا comparaison simple كنوصفو بها شي حاجه اللي هي حقيقيه. مثلا عندك جوج ديال الاصدقاء ديالك، واحد سميتو احمد وواحد سميتو محمد، واحمد طويل من محمد. دونك شنو غادي تقول؟ غادي توصف الحقيقه، غادي تقول احمد est plus grand que محمد. Mais هنا c'est une comparaison qui n'est pas figurative. Donc c'est pas une figure de style. D'accord? دونك هنا شنو كنقصدو بلا كومباريزون؟ ماشي لا كومباريزون سامبل العاديه، كنقصدو لا كومباريزون اللي عندها واحد كتبالغ شويه، كاين واحد النوع ديال المبالغه باش يوصل لك الفكره. داكوغ؟ فاش كيقول لك الى فيغور لونغ كوم اون غارغوليت، كيحاول يوصل لك الصوره وكيعطيك اون ايماج اللي فيها لو كومباري اللي في الحاله ديالنا هو شكون؟ هو لو كومبانيار، اي لو كومبارون اللي هي لا غارغوليت. و لو تي دو كومباريزون هي في الحالة هادي كوم. داكوغ؟ دونك فيت اتونسيون، ماشي في أي وقت بانت ليكم كوم ولا بلوس كو ولا موان كو ولا أوتون كو إتسيتيرا راه هي اون كومباريزون اون فيغور دو ستيل. نو، فيت اتونسيون. دابا ندوزو طالبين منا اون hyperbole. Donc une hyperbole par définition, qu'est-ce que c'est? En fait, une hyperbole, c'est quand on a une tendance à exagérer pour frapper l'imagination. Donc كنحاولو نبالغو شوية في التعبير باش هاد المبالغة هادي تكون عندها واحد الأثر ولا واحد الوقع في الذهن ولا في الخيال ديال المتلقي. مثلا كتقول لكيلكان جو مور دو فان، واش انت غادي تموت بالجوع؟ غادي تموت لدرجة انه غيمشيو يدفنوك؟ لا. دونك هادي سي جوست تو اكزاجير بوغ دير راك ميت بالجوع، راك الجوع بزاف بزاف. ولا جو مور دونوي، يعني مت من الملل. ولا كتقول تاني ان اوتر اكزومبل كتقول مثلا je te l'ai dit 36 000 fois، قلتها لك 36 ألف مرة. كتهضر مع شي واحد وافورس دو لوي ريبيتي لي شوز ما كيسمعكش، قلتي ليه je te l'ai dit 36 000 fois، قلتها لك 36 ألف مرة. واش انت قلتيها ليه بالحساب 36 ألف مرة؟ لا، ولكن شنو المعنى ديالها؟ قلتيها ليه بزاف ديال المرات. داكوغ؟ دونك هادي تو اكزاجير مي باش توصل الفكرة ديالك وتكون عندك يكون عندها واحد الوقع في الذهن ديال المتلقي. داكوغ؟ بور فرابي ليماجيناسيون ديالو. دونك كيما شفنا اشني الحاجه كي فرابي ليماجيناسيون ديالنا وكانت فيها شويه ديال ليكزاجيراسيون، هي ديك لا فراز فاش قال لو ناراتور كيوصف الحاله ديال الام ديالو وكيقول il a quitté la terre et nagé dans la joie etc. d'accord. donc هذه c'est une hyperbole. donc كنشوفوا voilà les réponses. ندوزو la question رقم 6. donc à quel niveau de langue appartient la phrase suivante: il tient deux poulets à la main. كما كتعرفوا il existe trois niveaux de langue: le familier, le courant et le soutenu. le familier هو واحد اللونغاج كنستعملو مع الناس اللي كنعرفو، الناس اللي قرابين لينا بزاف بحال صحابكم ايتترا الاهل ديالكم. يعني ماشي مشكل تستعمل ان لونغاج كي فاميلي. وفي الغالب اللونغاج اللي ماشي فاميلي يقدر كاع ليميت يقدر يكون ان بو فولغير parfois, pas tout le temps mais parfois. d'accord.
وما كنحترموش، ماشي ملزمين على أننا نحترموا القواعد ديال اللغة. دونك كاين بعض الكلمات مثلًا بحال دابا مثلًا كتجي وكتكتب je sais pas مثلًا، ها هي غادي نكتب je sais pas. واش je sais pas واش احترمنا القواعد ديال اللغة؟ لا. علاش؟ حيت نورمالمون إلا بغينا نحترموا قواعد اللغة خصنا نكتب je ne sais pas. ولكن كتلقى شي واحد كيهضر بحال هكا langage de rue كيسميها langage famille كيقول je sais pas. داكوغ؟ مثلا كتستعملوا بعض المصطلحات بعض الكلمات بحال بوت. بوت كتعني صديق، امي ولا كاماراد ايتترا. دونك بوت ما كنستعملوهاش في لونغاج سوتونو. تقدر تستعمل ولا حتى في كورون ما تقدر تستعملش، كنستعمل امي ولا كاماراد. فاميلي نقدر نستعملها جي رونكونتري ان بوت، تلاقيت مع واحد الصديق ديالي. مصطلح اخر مثلا نقدروا نقولوا بيول. اون بيول هي كتعني شومبر. داكوغ؟ دونك بيول شومبر هي غرفة، ولكن ما كنستعملوهاش في لو سونس ولا في لونغاج كورون ولا سوتونو. كنستعملوها بلوس فاش كتهضر مع صحابك. فوالا جي لوي اون بيول، كريت واحد الغرفة، جو سوي دون ما بيول، راني في الغرفة ديالي إلى آخره. داكوغ؟ دونك كورون دابا صافي فهمنا شنو فاميلي، ندوزو لكورون. حيت علاش كنطول شوية في هاد في الشرح ديال هاد الأسئلة، حيت لاحظت بأنها أسئلة كتعاود بزاف. شفت مجموعة ديال لي زيكزامان ريجيونو كنلاحظ بأن بعض الأسئلة بحال هكا كترجع سوفون. دونك من الأحسن بنادم يكون فاهمها مزيان باش إن شاء الله أي مرة يطيح بحال هاد الأسئلة هادو ما يترددش في الإجابة، وإن شاء الله يجاوب صحيح. كورون. كورون هو واحد اللونغاج اللي هو عادي جدا مفهوم من الجميع، ولكن كنحترموا فيه القواعد ديال اللغة، لا سانتاكس لا غرامير لا كونجيغيزون لورتوغراف ايتترا. داكوغ؟ ونقدروا نستعملوا مع الناس اللي كنعرفوا كوم مع الناس اللي ما كنعرفوش. سوتونو واحد لونغاج اللي كنستعملوا فيه غالبا ان فوكابولير الا خصك بعض الخطرات تمشي تفتح الديكسيونير باش تلقى المعنى ديال الكلمه. يعني ان فوكابولير اسي ريش، اسي مسكلي. وغالبا كنستعملوا في الكتابات، يعني فاش كتلقى مثلا في دي تكست ليتيرير ولا في كتب ادبيه كنستعملوا ان لونغاج soutenu. Donc voici les trois niveaux de langue qui existent. Donc حنا في الحالة ديالنا غادي نشوفو واش on a respecté les règles de la langue. فاش كنقرا il tient deux poulets à la main ما كاين حتى شي erreur. وهاد الكلام يقدر تقولو لواحد اللي صاحبك كتعرفو، كوم تقدر تقول شي واحد ما كتعرفوش. دونك ما كاين فيه حتى شي اشكال، و سي با نون بلو فيه ان vocabulaire qui est très très difficile. دونك ما نقدرش نقولو سي soutenu، ما نقدرش نقول سي familier. دونك plutôt شنو courant. ندوزو la question 7. Relever dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical de la maison. Donc خصنا نجبدو من النص حتى هاد النوع ديال الأسئلة كيتعاود بزاف. Relever dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical de la maison. Donc خصنا نستخرجو من النص 4 ديال الكلمات كينتميو للحقل اللغوي ديال المنزل أو الدار. Donc il y a patio, fenêtre, lucarne, chambre, cour, escalier, marche, rez-de-chaussée. 12 la question رقم 8. Un silence incrédule accueillait ces déclarations. Cela signifie la déclaration est prise au sérieux. يعني التصريح أو الخبر خداوه على محمل الجد، يعني خداوه بنوع من الجدية. La déclaration n'est pas prise au sérieux. C'est le contraire ديال الاقتراح الأول. La déclaration n'intéresse personne. اقتراح حتى واحد ما الخبر جاب زين حتى واحد ما داها فيه، حتى واحد ما سوق ليه. Donc déjà par élimination شكون فيهم نقدروا éliminer tout de suite؟ بالنسبة ليا الثالث لا ديكلاراسيون نانتيريس بيرسون. علاش؟ حيت كاين ناقض النص. حيت أول حاجة فاش جات زينب كتجري جايبة الخبر، النساء كما هو وارد في النص قال لك لي فام اون ابوندوني لور اوفراج، يعني خلاو شغالاتهم. والواحد ما يقدرش يخلي شغالاتو الا ما كانش مهتم. دونك ديجا باغ إليميناسيون نحيدو هاد لا ديكلاراسيون نانتيريس بيرسون. كون كان مثلا ان سيلونس بلاص انكريدول مثلا هنا، تخيلوا معايا كون كان سيلونس incrédule بلاصتو كان silence indifférent. Voilà. Un silence indifférent. Donc silence indifférent يعني لا مبالي، ما مهتمش ما مسوقش.
في هذه الحالة هذه كانت la bonne réponse غتكون la déclaration n'intéresse personne. Donc voilà, on élimine قلنا la réponse C. شنو بقى لينا؟ بقات لينا A ولا B. La déclaration est prise au sérieux, يعني خداوها بجدية. Je pense pas. علاش؟ لأن الأم ديال زينب اللي هي رحمة فاش هضرات شنو قالت ليها؟ Que racontes-tu petite menteuse؟ دونك ما صدقوهاش، وأصلا هنا un silence incrédule، دونك silence غير مصدق، يعني الكلام لم يؤخذ على محمل الجد، ما تخدش بجدية. دونك لا ريبونس شنو هي؟ هي لا ريبونس B. La déclaration n'est pas prise au sérieux. Ndouzo, la question 9. Certains parents envoient leurs enfants en bas âge chez l'épicier faire des courses. Que pensez-vous de ce comportement? Justifiez votre réponse. Donc بعض الآباء والأمهات الوالدين بصفة عامة كيصيفطوا ولادهم وهما في سن مازال صغير عند الحانوت يتسخروا faire des courses يعني يجيبوا التقضية. Que pensez-vous de ce comportement? أشنو بالكم في هذا السلوك هذا؟ Justifiez votre réponse. عللوا جوابكم. دونك هنا كإشارة فقط، لا كيستيون 9 راه واحد النوع ديال التسخين، بحال كدير لي شوفمون قبل ما تجي تدخل تلعب الماتش. اشنا هو الماتش؟ هو لا برودكسيون ايكريت. الا كنتي متفق قول علاش، ولا كنتي متفق قول علاش. داكوغ، سي سا جوستيفي فوت ريبونس. يعني اون كيلكو سورت اشنو غادي دير؟ غادي تكتب ان تكست ارغومونطاتيف. الفرق بينه وبين لا برودكسيون ايكريت، كو لا برودكسيون ايكريت خصك تحترم لانترودكسيون، يعني المقدمه، العرض، الخاتمه، وتكون فيها تقريبا ما بين 15 سطر حتى ل 20 سطر. داكوغ، الوغ كو هنا ماشي هذا هو المطلوب. المطلوب تعطي غير واحد الفكره مبسطه، كيلكو زارغومون مبسطين كتعطي فيهم الراي ديالك واش انت متفق ولا متفقش. دونك هنا غادي نمهد ليها من دابا باش ان شاء الله فاش نجي نهضر على لا برودكسيون ايكريت ونوري لكم نموذج ديال ليكسبرسيون ايكريت اللي كتبت، غادي نوضعوا بعض النقط على الحروف. اول حاجه، كاين فاش كنجيو كنكتبوا ولا كنعطوا الراي ديالنا في واحد الحاجه كتلقى كاينين ثلاثه ديال النوع ديال البشر. النوع الاول كيكون ما متفقش، النوع الثاني كيكون متفق، وكاين واحد النوع ثالث كيكون ماشي غادي نسميه نوتر، باسكو النوتر هي محايد، لا مع هذا لا مع هذا، لا. كاين واحد النوع ثالث كيسموه نيونسي. شنو نيونسي؟ نيونسي هو انك ماشي مع الناس اللي متفقين 100%، وماشي مع الناس المختلفين 100%. بمعنى كتحط الامور في واحد السياق، في واحد الظروف معينه، كتفرض واحد السياق معين. الا كان داك السياق تبارك الله، الا كان العكس من ذلك انا ما متفقش. دونك كترهن الراي ديالك باش كترهنو بواحد السياق وواحد الظروف. دونك الكتابه ديال لا برودكسيون ايكري ديالك ديبون اش من فئه كتنتمي، واش انت كتنتمي للفئه الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه. دونك قلنا الفئه الاولى والثانيه هما اللي عندهم ان افي ترونشي، الفئه الثالثه عندها ان افي نيونسي. دونك الفئه الاولى ولا الثانيه، فوالا كومون تو فا ايكريغ لا برودكسيون ايكري ديالك. كتجي كدير واحد المقدمه بسيطه كتعرف بها بالاشكاليه، من بعد كتدخل تو سويت الديفلوبمون العرض، وكتعطي تو سويت لا بروميير فراز كتعطي لافي ديالك. بيرسونيلمون جو سوي فافورابل. الا كنتي كتنتمي للفئه الاولى باسكو تا ان افي ترونشي، عندك واحد الراي حاسم، حسمتي في المساله. الا كنتي من الفئه الثانيه كتكتبوا بنفس الطريقه. الفرق الوحيد هو انك فاش كتجي كتعبر على الراي ديالك كتقول، بما انك انت ما متفقش مع هذه الاشكاليه، كتقول جو سوي défavorable ولا personnellement je suis contre، وكتعطي لي زارغومون ديالك بلوس لي زيكزامبل كي ابوي هاد لي زارغومون هادو. وفي الاخير في لا كونكلوزيون كتجيو كدير واحد لا سانتيز، داكوغ، واحد التلخيص بسيط الراي ديالك. ولا تقدر تعطي آه مثلا كيفاش كتشوف هاد الاشكاليه من هنا للمستقبل، تقدر تعطي حلول. داكوغ، مي في الغالب يكفي انك فقط انك تلخص وجهة النظر ديالك في لا كونكلوزيون اي سي لارجومون سوفيزون. داكوغ، دونك هذه الفئة الأولى والفئة الثانية. الفئة الثالثة نيونسي. شنو كدير؟ كتجي كتكتب لانترودكسيون ديالك بنفس الطريقة كما الفئة الأولى والثانية. الفرق الوحيد هو أنك كطرح الإشكالية على شكل اون كيستيون، ولا
كتقول بأن هاد الإشكالية هادي راه خارقة واحد الجدل في وسط المجتمع ولا خارقة واحد الجدل معين، واحد لا كونتروفيرس، واحد لا بوليميك. دونك كاينين الناس كي سون بور وكاينين الناس كي سون كونتر. وهنا فاش كتجي كدوز للديفلوبمون كتبدا كتحط لي زارغومون ديال الناس كي سون بور و dans un deuxième temps كتحط لي زارغومون ديال الناس كي سون كونتر بطبيعة الحال avec les exemples. وفاش كتجي الخاتمة يعني لا كونكلوزيون هنا كتعطي وجهة النظر ديالك وهنا كتامبوزي السياق اللي هضرنا عليه. دونك هذه هي الطريقة كيفاش كتكتب لا برودكسيون إكريت سولون كيل كاتيجوري كتنتمي ليها، واش كتنتمي للولي ولا الثاني ولا الثالثي. داكوغ. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو on va répondre à la question numéro 9. Une fois حطينا حطينا الضوابط هذه دابا ان شاء الله غادي ندوزو غادي تشوفوا في لا برودكسيون اكريت هذا الكلام ديالي كامل. غادي فاش غادي نقراو النموذج اللي كتبت غتوضح لكم الامور اكثر. دونك نجي la question 9. Donc N, voilà la réponse que j'ai proposée. À vrai dire, tout dépend du contexte. S'il y a un risque de mettre l'enfant en danger, par exemple si l'épicier se trouve assez loin de son domicile, ou si on habite dans un endroit où il y a un fort trafic routier ou un taux de criminalité assez élevé, alors je trouve qu'un tel comportement est irresponsable et par conséquent je suis défavorable. En revanche, si les conditions permettent à ce que l'enfant soit en sécurité, alors je suis plutôt favorable. Je dirais, ou j'ajoute, soit je dirais, ou là j'ajoute, même que le fait de lui confier de telles tâches peut l'aider à acquérir petit à petit une certaine autonomie et d'être relativement indépendant et responsable. Donc voilà, le contexte ديالي هنا هو شنو؟ هو la sécurité. حيت ما نقدرش نصيفط ولدي ولا بنتي يتسخر مثلا في واحد المكان اللي الامن ما كاينش. كيما هنا عطيت في ليكزومبل شنو قلت الا كان لي بيسي سو تروف اسي لوان دو سون دوميسيل مثلا بعيد ب 500 متر ولا 1 كيلومتر، علاش غادي نصيفط انا ولدي مازال صغير ولا بنتي مازال صغيره ونصيفط لواحد البلاصه بعيده لا كاين واحد الخطر. سي اون habite dans un endroit où il y a un fort trafic routier ساكن في واحد البلاصه والحانوت اللي غيمشي ولدي ولا بنتي يتسخر فيه خصو يقطع الشانطي وكاينين الطوموبيلات وكاينين كاميونات كيدوزو سي تري دونجرو ou un taux de criminalité assez élevé ولا المعدل ديال الجريمة مرتفع بزاف في ديك المنطقة. alors je trouve donc في هاد الحالة هادي أنا جو سوي ديفافورابل، ما متافقش أن الإنسان يصيفط ولدو ولا بنتو يتسخر في هاد الظروف هادي. بل أكثر من ذلك جو تروف أن هاد الكومبورتمون هذا هاد السلوك هذا غير مسؤول، أن أب ولا أم يصيفطوا ولادهم مازال صغار يتسخروا في هاد الظروف هادي. دونك أنا شنو درت؟ حطيت واحد الظرف واحد الكونتكست واحد السياق معين عاد غادي نعطي الرأي ديالي. دوك رهنت الرأي ديالي بواحد الظرف معين ولا واحد السياق معين. من بعد شنو كتبت؟ En revanche, si les conditions permettent à ce que l'enfant soit en sécurité, دونك إلا هاد الظروف هادي اللي كتخلي على أن الطفل ما كاينش en sécurité ما بقاوش، alors là ما كاين حتى شي إشكال. Je suis plutôt favorable. J'ajoute même وأضيف كذلك أن فاش تكونفي هي فاش كتعطي الولد مثلا كتحملو واحد المسؤولية، كتعطيه مثلا شي حوايج يديرهم باش تعطيه داك الإحساس بالمسؤولية. peut l'aider à acquérir petit à petit. دونك فاش كتعطيه مسؤولية كهادي أنه يمشي يديرها، أنك كتعطيه يمشي يتسخر، كتساعدو على أنه يكتسب واحد النوع من الاعتماد على النفس ونسبيا يكون مستقل بذاته إي مسؤول. دونك فوالا ما عندي حتى شي إشكال أن نصيفط ولدي ولا بنتي يتسخروا، ولكن الأمور مقترنة بواحد الظرف معين، واحد السياق معين. كان هذاك السياق تبارك الله ما كانش جو سوي défavorable. ندوزو la question numéro 10. Aimeriez-vous habiter une maison individuelle ou vivre dans un immeuble? Justifiez votre réponse. دونك أنا كيقول لك واش كتفضل ولا كتبغي تعيش في دار ولا في ان immeuble، يعني في ان باتيمون في واحد العمارة، يعني تسكن في ان ابارتمون. داكوغ. هذا هو المعنى ديال السؤال. Justifiez votre réponse علل جوابك كيما كتبت أنا هنا.
pour avoir tenté l'expérience des deux, يعني بما أني نجربهم بجوج. Personnellement, je préfère largement habiter dans une maison individuelle, car il y a plus de sécurité, contrairement aux immeubles. En cas d'incendie ou de dégâts d'eau chez un voisin, cela peut causer des dommages collatéraux. De plus, on est moins exposé au tapage nocturne et au bruit de voisinage. Par ailleurs, dans une maison individuelle, il y a plus d'espace et on peut même avoir un jardin, ce qui est un vrai atout, surtout lorsqu'on a des enfants, c'est idéal pour jouer. Donc أنا شنو قلت؟ بما أننا جربتهم بجوج، شخصيا كنفضل بشكل كبير على أنني نعيش في دار، حيت لي كونديسيون ديال الأمن ديال الأمان متوفرين أكثر، عكس أنك تعيش في ان ابارتومون في ان ايموبل. اون كا دانسوندي ولا قدر الله وقع شي حريق ولا وقع دي ديكادو، يعني وقع شي فيضان عند ان دي فوازان، شي واحد من الجيران، دوماج كولاتيرال هو انك فاش كتحمل العواقب ديال واحد الخطأ اللي انت ماشي سبب فيه. داكوغ. De plus, on est moins exposé au tapage nocturne. tapage nocturne اشنا هو ان شي واحد مثلا كيخلي حتى ل 12 الليل، واحد الليل، جوج الليل، كيبقى يطلق عليك الموسيقى، يبقى يشطح، يبقى كذا، المهم كيدير الصداع. داكوغ. سا سي سكون ابل ان tapage nocturne. دوكا تكون اقل عرضة لهاد tapage nocturne. او bruit de voisinage، الصداع اللي كيجي من بصفة عامة كسوا في الصباح، في العشية، في الليل، اللي كيجي من الجيران. تنعس مثلا واحد هاز لابيرسوز وجالس كيتقب في الحيط. Par ailleurs, dans une maison individuelle, il y a plus d'espace et on peut même avoir un jardin, ce qui est un vrai atout, surtout lorsqu'on a des enfants. Donc, par ailleurs, donc بالإضافة على أن فاش كتكون في une maison individuelle كيكون بزاف ديال l'espace. D'accord, كيكون اتساع. Et on peut même avoir un jardin, نقدروا avoir واحد الحديقة éventuellement في la maison. وهو سي ان فري اتو، يعني شيء وهي سي إضافة جيدة أن يكون عندك ان جاردان فاش كتكون في une maison individuelle. Alors contrairement فاش كتكون في un appartement dans un immeuble, c'est difficile d'avoir un jardin dans un appartement. D'accord? Et c'est idéal surtout si on a les enfants، اللي عندنا الدراري الصغار، مزيان ليهم الحديقة باش يلعبوا. والحديقة كتكون غالبا متوفرة plus في une maison individuelle que de l'avoir في un bâtiment، يعني في immeuble. Donc voilà comment j'ai répondu à la question numéro 10. Donc نتوما بطبيعة الحال que ce soit pour la 9 la 10، هذا فقط اقتراح ليس بكلام منزل، نتوما كتاخدو منو أفكار اللي عجبوكم، كلمات دي زيكسبرسيون، وكتحاولوا تصيغوا الجواب بطريقتكم الخاصة. داكوغ. دونك ان شاء الله دابا غادي نمروا للا برودكسيون écrite. Certaines personnes parlent publiquement de leur vie privée et de leurs problèmes personnels, à la radio, à la télévision et sur les réseaux sociaux. Qu'en pensez-vous de ce comportement? Rédigez un texte dans lequel vous présentez votre point de vue, appuyé par des arguments et des exemples précis. هنا كيقول لك الإشكالية شناهي، هو الموضوع ديال la production écrite على 10 points. Donc c'est très très important. بعض الناس كيهضروا علنا ولا أمام الملأ على حياتهم الخاصة ومشاكلهم الشخصية، كو سوا على الراديو، في التلفازة، ولا في وسائل التواصل الاجتماعي. اشنو بان لكم في هذا السلوك هذا؟ كتبوا واحد لو تكست اللي من خلاله كتقدموا وجهة نظركم مدعومة بحجج وأمثلة تكون محددة. دوك هنا الإشكال في لا برودكسيون كريتا شناهو؟ هو هادي اللي كتبتها بالحمر بوبليكمون، باسكو اللي حيدنا بوبليكمون ما كاين حتى شي إشكال، حيت tout le monde parle de sa vie privée، tout le monde parle de ses problèmes personnels. انت فاش كتكون مع الاصدقاء ديالك اللي قراب ليك بزاف ولا مع الاهل ديالك، راه tout le monde parle de sa vie privée، tout le monde parle de ses problèmes personnels. دونك نورمالمون كون ما كانش هاد لادفير بوبليكمون راه ما يكون حتى شي اشكال. دونك اش اللي خلى الاشكاليه وقعت؟ هاد لادفير بوبليكمون. دونك هنا خصك تطرح السؤال، اش اللي كيخلي هاد بوبليكمون خلق مشاكل، ولا فعلا واش بوبليكمون غادي يخلق مشاكل. يعني الا كنتي مثلا ضد
أنت فاش كتشوف هاد الكلمة ديال بوبليكمون كتبان لك فيها خطر، كتبان لك فيها غتخلق واحد المشكل، دونك أنت غادي تكون كونطخ. كاين واحد آخر بوبليكمون ما عندوش معاه حتى شي إشكال، عنده هو أنك كتهضر أون بريفي ولا كتهضر بوبليكمون سي إكزاكتومون لا ميم شوز، دونك ما عنده فيها حتى شي إشكال، وغادي يعرض يقدر كاع يقول لك أنا كنفضل نهضر بوبليكمون على ما في بريفي على مي بروبليم بيرسونيل، مي غادي خصو يجيب لي زارغيومون علاش. دونك تشوف كيما قلت توتالور في الاول في السابق شنو قلت كاينين ثلاثه ديال لي كاتيجوري ديال الناس. الفئه الاولى والثانيه عندهم ان افي ترونشي، الفئه الثالثه نيونسي. انا فاش جيت عطيت غنعطي هاد النموذج هذا من الفئه الثالثه اللي هي نيونسي، حاط الامور في واحد السياق معين، مي اون ميم طون درتها اكسبري، درتها بالعاني علاش كوم سا الا كنتي انت من الفئه الاولى ولا الثانيه راك في هذا النموذج هذا غادي تاخذ دي زارغيومون ديال الناس. مثلا الا كنتي من الفئه الاولى غتهز لارغيومون ديال الفئه الاولى، الا كنتي من الفئه الثانيه غتهز لارغيومون فقط ديال الفئه الثانيه، ولا كنتي نيونسي بحالي غادي تاخذهم بجوج، وفي لي كونكلوزيون كيما قلت قبل غادي تحط السياق ديالك وتعطي الراي ديالك. سي بارتي. دونك l'introduction que je vous propose نقترح عليكم شنو هي. Au cours des dernières années et avec le développement des médias audiovisuels et l'éclosion des réseaux sociaux, on a constaté que certaines personnes font usage de ces différentes plateformes médiatiques pour parler publiquement de leur vie privée et évoquer leurs problèmes personnels. Un tel phénomène est devenu un sujet de controverse au sein de la société, entre opposants et partisans. في هذه السنوات الأخيرة ومع التطور ولا النمو ديال وسائل الإعلام السمعية والمرئية et l'éclosion. Éclosion هي شي حاجة اللي يلاه كتخرج جديدة، يعني ما كتكونش شي حاجة قديمة وهي كاينة، وهي جات مثلا بحال الفرخ مثلا اللي كيخرج من البيضة، حديث العهد. يعني مش حاجة لي ريزو سوسيو وسائل التواصل الاجتماعي مش حاجة اللي موجودة من هنا كانت موجودة هنا 30 عام ولا 40 عام، لا، هي كو 15 تقريبا واحد 15 عام هادي تقريبا باش ظهروا وسائل التواصل الاجتماعي فيسبوك تويتر إلى آخره. دونك لاحظنا بأن كاين بعض الناس كيستعملوا، الناس تعمل فون usage، تقدر تستعمل بلاصة فون usage le verbe utiliser. Certaines personnes utilisent ces différentes plateformes etc. دونك كيستعملوا هاد المنصات، بلاتفورم هي منصة إعلامية ميدياتيك، هاد مختلف المنصات الإعلامية باش يهضروا بوبليكمون علنا على حياتهم الخاصة، وفي هاد المنصات هادي يتناولوا مشاكلهم الشخصية. ان تيل فينومين est devenu، ظاهرة كهذه أصبحت محل كونتروفيرس، محل جدل في وسط المجتمع بين معارضين ومؤيدين. دونك أول إيدي ولا أول أرغيومون جو في سي ديفلوبي. دونك أنا كنكتب بطبيعة الحال كنكتب لكم أنا غير تلخيص الفكرة ديالي، ومن بعد كنجي كنديفلوبيها. حتى انت فاش كتجي ولا نتيا فاش كتجي كتكتبي لا برودكسيون اكري ديالك، اول شيء خصك ديرو هو انك خصك تحط الافكار، حيت اصعب حاجه في لا برودكسيون اكريت شنو هي؟ كاين جوج، كاين انك تلقى الفكره، ثاني حاجه هو انك تلقى الاسلوب كيفاش غتصيغ هاد الفكره هادي، كيفاش تحول الفكره من الدماغ ديالك لكلمات وجمل ويكون اسلوب زوين، حيت tu vas être jugé علاش على لو فون وعلى لا فورم. لا فورم هي الجماليه ديال الاسلوب، واش كتحترم قواعد اللغه، واش المصطلحات اللي كتختار مصطلحات في المستوى الى اخره. اي سور لو فون واش الافكار ديالك هي افكار متناسقه مترابطه، واش يا لوجيك فيها ولا ما كاينش. داكوغ. دونك هنا بارلي بوبليكمون، دونك ليدي الاولى اللي غتحاول ديفلوبيها واللي انا شخصيا اقترحتها هنا، parler publiquement de sa vie privée ce n'est pas sans danger et pourrait nous causer des ennuis tôt ou tard. تهضر على حياتك الشخصيه هي واحد الحاجة اللي تقدر ديرها، ولكن راه ماشي بدون خطر. اتونسيون، راه تقدر تسبب لك مشاكل آجلا أو عاجلا. Tout d'abord, la personne qui étale sa vie privée n'est pas à l'abri d'un retour de bâton. يعني الواحد اللي كيجي وكيعرض حياته الشخصية، اتونسيون، لو روتور دو باتون هو فاش كدير شي حاجة وكتناساها ولا كتفوت واحد المدة
والعواقب ديالها كيظهروا في المستقبل. D'accord? Sachant maintenant que tout est archivé sur internet et n'importe qui peut retrouver nos anciennes conversations. Donc كنعرفوا على أن دابا كلشي في انترنت متخزن. حتى شي حاجة ما تقدرش تكون متأكد 100% على أنك تمسح il est supprimé à 100%. Et n'importe qui peut retrouver nos anciennes conversations. أي واحد يقدر يلقاياش، يقدر يلقى يعني مثلا إلا كنتي هضرتي سور فيسبوك خليتي دي كونفرساسيون حوارات إتسيتيرا نقدروا نلقاوهم، ولا حتى في التلفازة عطيت الرأي ديالك في واحد الحاجة نقدروا نمشيو نقلبوا نجيبوا الأشرطة ونقدروا، ولا في الراديو إتسيتيرا. دونك حتى شي حاجة ما كتنسى ونقول نو فوتو، التصاور ديالنا، نو دوني بيرسونيل، المعلومات الخاصة بنا. باغ كونسيكون المعلومات الخاصة يعني الاسم ديالك، تاريخ الازدياد، المكان ديال الازدياد، فمعلومات سمية الأب ديالك، سمية الأم، سمية العائلة etc. Par conséquent, certaines personnes intrusives, voire malveillantes, pourraient sortir les choses de leur contexte, déformer nos idées ou nos prises de position et utiliser cela contre nous à des fins immorales pour nous nuire. Ou pour, soit pour nous nuire ou là pour nuire à notre réputation. D'accord? Donc شنو كنقول هنا؟ نقول عندنا كاين فاش انت كتخلي معلومات عليك وكتعطي الآراء ديالك، كاين بعض الناس انتروزيف. شنو هي انتروزيف؟ هي شي واحد اللي فضولي بزاف. voire malveillant. Malveillant c'est encore plus dangereux que intrusif. intrusif غير فضولي كيمشي كيبغي يعرف وصافي، ماشي بالضرورة انه بغى يسبب لك واحد الأذى ولا شي حاجة. malveillant يعني فضولي بل أكثر من ذلك كيبغي يسبب لك أذى، كيبغي يضرك. pourrait sortir les choses de leur contexte، غادي يخرج المسألة من السياق ديالها. يعني انت مثلا قلتي مثلا شي فكرة كتبتيها سور فيسبوك، هو غادي يهز داكشي اللي بغا وغادي يشوه الرأي ديالك ويصدق مديفورمي لو شوز باش يسبب لك واحد الأذى معين، ولا يشدو اون فوتو ديالك ويدير عليها جو سي با مو يدير عليها الفوتوشوب وتصدق dénaturer la réalité. D'accord? Déformer la réalité. وبالتالي غادي يضرك ويضر السمعة ديالك. Cela peut avoir des conséquences désastreuses sur notre vie personnelle ou professionnelle. وهذا الشيء يقدر تكون عنده نتائج وخيمة على حياتنا الشخصية وميم العملية. à titre d'exemple أنا غادي نوضحها أكثر بواحد المثال. دونك أنا عطيت l'argument ديالي، دابا خصني نعطي مثال معاه. À titre d'exemple, un demandeur d'emploi qui va évoquer ses problèmes de santé ou afficher ses avis politiques sur sa page Facebook peut se voir refuser un job par un employeur qui aurait préalablement consulté son profil. Donc, à titre d'exemple, على سبيل المثال واحد السيد اللي كيقلب على خدمة ومشى كاتب مثلا المشاكل بان عنده مشاكل في لاسونتي، مثلا عنده لا قدر الله شي مرض خطير ومشى هضر عليه في التلفازه ولا في الراديو ولا في سيغ لي ريزو سوسيو، ولا مثلا عنده واحد الرأي سياسي معين ومشى كتبو سيغ سا باج فيسبوك ولا قالو في الراديو ولا في التلفازه ومشى هو كيقلب على خدمه. كاين دابا فاش كدوز ان انتروتيان داكور دومبوش كتمشي تقلب على خدمه، هذاك السيد اللي غادي يخدمك ما بقاش كيشوف غير السي في ديالك. كاين بعض الناس ارباب العمل ديال الشركات كيمشي كيقلب واش عندك ان كونت فيسبوك، كيمشي كيكونسلتي الكونت ديالك وكيشوف اشنو هي الاراء ديالك، كيفاش كتفكر ايتترا ايتترا. كاين بزاف ديال الامراض، كاين بعض الارباب العمل ما كيبغوش يخدموا، كيقول ما فيا لاش نهرس راسي، يقدر كل خطره ديزاغي مالادي يشد دي فاكونس ايتترا، دونك ما كاينلاش جو بريفير بروندر كيلكان دوطر. ولا كيكون مثلا شي واحد عنده واحد الرأي سياسي معين، هذاك الرأي السياسي مختلف مع الرأي السياسي ديال داك رب العمل، وبالتالي يقدر ما يخدموش انطلاقا على انك فشيتي الرأي ديالك. او بلو غراف انكور اون بو سو فير usurper. ها واحد ليكزومبل تاني كنزيد كنأيد به لارغيومون. on peut se faire usurper son identité. شنو هي usurpation d'identité؟ هو ان شي واحد كيسرق ليك ليدونتيتي ديالك، كينتحل الشخصيه ديالك. يقدر مثلا يشد سميتك التصويره ديالك هذه ويخرج عليها ان فو باسبور، ولا يخرج عليها جواز سفر يعني مزور، ولا اون كارت ديدونتيتي ولا واحد بطاقه تعريف مزوره حتى هي، ولا وثائق اخرى مزوره.
وهادشي كيحدث بزاف sur internet d'accord et par des personnes sans scrupules يعني شكون اللي غيدير هادشي ما غيديرو غير شي واحد اللي ما كيسواش. Ces dernières peuvent vendre nos données personnelles à des sociétés à des fins commerciales ou criminelles. Donc هاد الناس هادو une fois كياخدو هاد المعلومات ديالنا etc etc شنو كيديرو بهم يقدروا يبيعوهم soit pour le business soit لشي حاجة encore أخطر من ذلك criminel. L'argument الثاني الارغيومون الثاني هو بوبليكمون انك تهضر على حياتك الشخصيه وتهضر على مشاكلك الشخصيه ايتترا. جو تروف كو هاد لافيشاج دو سوا اللي هو اكسيسيف يعني اكثر من اللازم عنده واحد لامباكت سلبي على المجتمع. وهناش اللي كان كريتيكي سورتو في هاد الارغيومون الثاني الناس اللي كتزيد فيه بزاف. كتلقى مثلا سور انستغرام حاط لي فوتو ديالو كل نهار، ها لا فوتو هو كياكل، ها لا فوتو هو جالس كيعوم، ها لا فوتو كياخد الدوش ديالو. يعني كتكون واحد ليكزيبيسيون بريسك اون اكزيبيسيون. دونك هنا ليكزيبيسيونيزم عندها واحد دو كونوتاسيون، عندها واحد الكونوتاسيون كي شويه خايبه يعني شي واحد اللي كيتعرى مثلا كيوري العوره ديالو ايتترا. مي هنا لا، هنا بالمفهوم الثاني معناه سونس فيغوري، وان بنادم صافي كيوري حياته الشخصيه كامله. يعني ما كتبقاش واحد الحاجز بين الحياه الشخصيه والحياه العامه. دونك هادي هو ليدي ديالي، ليدي الثاني اللي غنحاول نديفلوبي. باغ ايور افيشي سا في بريفي، انك كتعرض حياتك الشخصيه كتوريها نوتامون سور لي ريزو سوسيو. وهنا كومون دير هنا جو سيبل يعني كنخص بالذكر سورتو هنا في هاد الارغيومون الثاني كنهضر على لي ريزو سوسيو بدرجة كبيرة. Donc, par ailleurs, afficher sa vie privée, notamment sur les réseaux sociaux, n'est-ce pas une sorte d'exhibitionnisme narcissique et égocentrique؟ أن الواحد اللي كيعرض حياته الشخصية على وسائل التواصل الاجتماعي، واش هذا ماشي نوع من هاد التعري اللي هو نارسيسيك ايغوسنتريك؟ يعني نارسيسيك شي واحد اللي معجب بنفسه لواحد الدرجة كبيرة، كيجيب لله الله بأنه هو لو سونتر دو موند، هو مركز الكون ولا مركز العالم. L'exemple le plus parlant, ce sont ces personnes qui n'hésitent pas à afficher leur vie privée sur les réseaux sociaux de manière extravagante et exagérée. Donc, الناس المثال الأوضح لهادشي اللي كنقول هو هاد الناس هادو اللي ما كيترددوش على انهم يحطوا حياتهم الشخصيه كامله سوغ لي ريزو سوسيو واحد الطريقه مبالغ فيها. اوترومون دي، بطريقه اخرى وبتعبير اخر، ils étalent toutes leurs pensées. étaler هي بحال كينشروا، بحال دابا كنقولوا étaler son linge، هو كتشد حوايجك وكتنشرهم من فوا صبنتيهم كتشدهم كتنشرهم على الحبل. دونك هذا هو المعنى دون السونس ليترال ديال étaler. دون السونس فيغوري هو انك كتنشر، tu exposes, tu affiches. Tu peux afficher أفكار etc. Ils étalent toutes leurs pensées les plus intimes. كيعرضوا جميع الأفكار ديالهم، ميم الأفكار اللي حاجة اللي فريمون شخصية جدا جدا جدا. لوغ فوتوغرافي، الصور ديالهم، لوغ فوتوغرافي بيرسونيل، الصور ديالهم الشخصية بريز نامبورت او اي اون توت سيركونستانس. يعني في دوك التصاور اللي كيوريو ولا كيحطو سور لي ريزو سوسيو واخدهم في جميع المواقف وفي جميع الظروف، ainsi que tous les événements de leur vie quotidienne وجميع الأحداث اللي كيعيشوها في حياتهم اليومية، de plus anodin و plus spectaculaire، من أصغر حدث لأكبر حدث. هذا المعنى من الحدث التافه للحدث زعما اللي كيكون أكثر إثارة. on voit les photos de leur repas، كنشوفو كيعرضوا لي فوتو ديال اشنو كلاو. نورمالمون هادشي سي سونسي نورمالمون خصو يبقى بريفي، اشنو هامني انا شنو كليتي ولا شنو شربتي. مي كتلقى هاد الناس هادو كيبالغوا، فوالا كيجيب لك الله بحال انت ساكن معاه في الدار. لوغز انيمو دوميستيك، يعني الحيوان اللي عندهم حيوانات، الكلب ديالو ولا المش ديالو كتلقاه ديما حاط التصاور ديالو ولي فيديو ديالو. لوغ فاكونس، الا مشى لي فاكونس كيحط التصاور ديال لي فاكونس. لوغ ديسبوت دو كوبل، حتى فاش كدابز مع مرتو ولا هي كدابز مع راجلها ولا تيتا، كتلقى كيحطوا اون فيديو سور يوتيوب ولا في فيسبوك وكذا وكيبدا ايتترا ايتترا. au milieu de cet amas de choses futiles. باسكو في الاخير هادشي كامل شنو سي دي شوز فوتيل ما عندها حتى شي قيمه. شنو يهمني انا كتعرض لي الفوتو ديال الغوبا ديالك ولا الحيوانات ديالك؟ دونك او ميليو دو سيت اما، دونك
لاما هي فاش واحد التكدس، مثلًا كتشد واحد الكتوبة وكتجمعهم واحد فوق واحد، واحد فوق واحد، لا كتشد الأحجار وكتجمعهم واحد فوق واحد، واحد فوق واحد، يعني واحد الكتلة ديال المسائل تافهة و tout est surjoué ou presque. كتلقاه surjoué بنادم فاش كيزيد فيها بزاف. On accentue davantage l'idée d'une société basée sur le paraître. كنزيدو كنكرسو بواحد الشكل كبير الفكرة ديال واحد المجتمع بازي غير على غير على المظاهر. كيكون الأساس ديالو غير مظاهر و les apparences trompeuses، المظاهر الخداعة و les choses superficielles، الحوايج السطحية اللي ما عندها حتى شي فاد، ما عندها حتى شي goût، حتى شي معنى، et sans intérêt. Et on prend le risque. وفاش كتكون هاد الكثرة سميتو كتنتشر في المجتمع، صافي كنبقاو تابعين غير الحوايج التافهة و on prend le risque وكناخدو يعني واحد المغامرة، كنغامرو على أننا إلا بقينا في هاد الطريق هادي كنبتعدو de plus en plus، يعني أكتر فأكتر من les choses profondes et essentielles، وكنبتعدو الحوايج اللي عندها فعلا قيمة ومهمة وأساسية في الحياة. دونك هذا هو l'argument الثاني. D'abord, عطيت deux arguments qui sont pour les gens, pardon, عطيت deux arguments pour les gens qui sont contre. D'abord نحاول نعطي un argument pour les gens qui sont pour. اللي هو ما عندهم حتى شي إشكال أن بنادم يهضر publiquement de sa vie privée. Et pourquoi? Voilà غيعطو un argument علاش. Parler de sa vie privée publiquement, ça peut aussi avoir un impact positif et sur soi et sur les autres. Donc هنا هضر على حياتك الشخصية de façon علنا، بطريقة علنية، يقدر تكون عنده واحد التأثير إيجابي على الشخص وعلى الآخرين اللي كيسمعوا ليه ولا اللي كيشوفوه. دونك هنا غادي نديفلوبي، حيت يقدر يكون بان واحد التناقض بين الأول والثاني، مي هذا سي في إكسبري، حيت خصك تعرض دو زافي كونترير، ومن بعد نشوفو حنا إن شاء الله في لا كونكلوزيون كيفاش غادي كومون فا سون سورتير، كيفاش غنخرجو من هاد المأزق هذا. بون دونك جو développe. Mais d'un autre côté, et si on essaye de voir les choses sous un autre angle, on peut comprendre qu'un tel comportement puisse représenter aux yeux de certaines personnes une sorte d'exutoire leur permettant à la fois d'évacuer leur stress et partager leurs problèmes, leur propre expérience avec les autres et avoir éventuellement des conseils de leur part. من جهة أخرى، وإلا حاولنا نشوفوا الأمور والأشياء من زاوية مختلفة نقدروا نتفهموا، هنا كومبخوندر ماشي تفهم، هنا بالمعنى ديال نتفهم، نقدروا نتفاهموا على أن سلوك هذا يقدر يمثل وجه، يعني بالنسبة لبعض الناس تقدر يكون كيمثل ليهم واحد النوع من إكزيتوار، هو بحال ان ديفولوار، يعني كيفوجوا على ريوسهم، وهذاك لو ستريس، هذاك التوتر اللي كيكون فيه، أنك فاش كتجي كتهضر بحال قلتي كتفوج شوية على راسك وداك لو ستريس كتهبطو. et partager leur propre expérience avec les autres، وفي نفس الوقت إلا كنتي دزتي مثلا شي مشاكل وانت كتهضر عليها بوبليكمون، راك ميم طون كتبارطاجي ليكسبيريونس ديالك مع لي زوتر، كتشارك التجربة ديالك مع الآخرين. دوك إلا كنتي انت مازال مثلا كتعاني من واحد المشكلة وهضرتي عليها بوبليكمون، راه كاين بعض الناس بوتيتر اللي هما مروا بنفس المشكلة ويقدروا يساعدوك ولا يقدروا يعطوك حلول. دونك فوالا ان ارغيومون ديال كيفاش نقدروا نتقبلوا هاد الإشكالية هادي ديال بارلي de sa vie privée publiquement. En plus, rien que le simple fait de savoir qu'il existe des gens vivants ou ayant vécu les mêmes tracas que soi, donc هنا وبالإضافة فاش كتعيا rien que le simple fait، يعني غير فاش كتعرف بأن كاينين بعض الناس ولا كاينين ناس اللي عاشوا ولا كيعيشوا نفس المشكل ديالك، راه كيساعدك على أنك كتغولاتيفيزي، إيدا غولاتيفيزي. غولاتيفيزي يعني بالمعنى ولا ديدغاماتيزي بالمعنى ديال كاين واحد المثل كيقولك إذا عمت هانت، كتقول بون فينالمون شو با تو سول، ماشي غير أنا بوحدي في هاد المشكل هاد، راه كاين كتير غيري، وكتقول الحمد لله على كل حال. et avoir du recul par rapport à ses propres soucis. donc كتاخد واحد المسافة الوراء بينك وبين المشاكل ديالك. cela peut également inspirer ou aider les personnes qui traversent ces mêmes problèmes personnels. donc أنا كنرجع كنقول على أن فاش كتهضر مثلا تخيل معايا على أنك هضرتي بوبليكمون على واحد المشكل وقلتي بأنك راك استطعتي أنك تجاوزو، دوك الناس فاش غيتسمعك
اللي مازال هي كتعاني من داك المشكل وسمعاتك أنك قلتي أنك تجاوزتيه، غادي تعطيهم une inspiration، يعني غادي تموتيفيهم. À titre d'exemple, les gens qui ont eu donc هنا فوالا أنا غادي نعطي un exemple plus précis. مثلا الناس لا قدر الله اللي عندهم أمراض خطيرة ولا اللي دازو من des épreuves difficiles dans leur vie، مثلا ديفورس، طلاق، بيرت دومبلوا، يعني الشوماج، خرجوا من الخدمة ديالهم ولا وقع لهم ما سميتو مشاكل في الخدمة ديالهم، دي ديت يعني عندهم كريدي، عندهم قروض ما خلصوهاش ايتترا، ايون réussi à les surmonter، وفي نفس الوقت تجاوزوا هاد مثلا واحد عنده مرض خطير وتجاوز هاد المرض خطير تشفى منه. Le fait d'en parler publiquement peut représenter une véritable source de motivation et d'espoir pour ceux ou celles qui en souffrent encore. Donc le fait انك تهضر عليه publiquement وتقول اودي راه كانت عندي كذا وكذا والحمد لله استطعت انني تجاوزته، هذا في حد ذاته يقدر يساعد ناس اخرين اللي هما مازال مساكن كيمروا من داك المشكل، انهم تكون فوالا تكون واحد الامل، كتعطيهم واحد الامل، واحد لا موتيفاسيون على انهم حتى هما يقولوا اوكي الا كان هو قدر علاش حتى انا ان شاء الله، علاش حتى انا ما نقدرش. دونك هذا هو الارغيومون الثالث. الارغيومون الرابع هو كنحط واحد الحاجه سميتها او نون دو لا ليبرتي ديكسبرسيون، يعني كتقول انت تي بور، واحد اخر اللي كونتر، تقدر تكونتري هادوك الناس كي سون كونتر، كتقول لهم انت شنو دخل كاع بالسلام، بوكو تو فا كونتر، هاد الناس هادو بغاو يهضروا على حياتهم الشخصيه، انت شنو همك كاع انت؟ سي دي لي ليبر، il a le droit de faire ce qu'il veut. S'il veut parler publiquement ou là en privé، شنو هو الإشكال؟ دونك أنا شنو كتحط كقيمة؟ كتحط واحد القيمة سميتها الحرية، حرية التعبير، على أن شكون أنا بالسلامة باش ننتقد هاد السيد اللي كيهضر بيبليكمون سا في بريفي، هو حر، خلق الله حر يدير اللي عجبو، ولكن في نفس الوقت كتحط واحد الضابط، حيت كيقول لك كاين واحد المثل شنو كيقول؟ حريتي تنتهي عند بداية حرية الآخرين. دونك هذه هي اللي غنحاول نكتبها في فيسبوك. Enfin, qui sommes-nous pour juger si ces personnes doivent ou non parler publiquement de leur vie privée? Car au nom de la liberté d'expression, chacun a le droit de parler publiquement de sa vie privée comme bon lui semble. وكل واحد عنده الحق أنه يهضر على حياته الشخصية علنا كما عجبو. À condition que cela ne vient pas empiéter sur la liberté d'autrui. بشرط على أن هاد الحرية ديالو ولا هاد حرية التعبير ديالو ما تجيش تضر ولا تسبب مشاكل على حرية الغير. Il ne met pas en danger la cohésion de la société ainsi que l'intérêt collectif. دونك ما تخلقش واحد الزعزعة لداك التماسك الاجتماعي و l'intérêt collectif يعني والمصلحة العامة. دونك فوالا l'argument numéro 4. هنا غادي نمر la conclusion. دونك شنو غنقول en guise de conclusion، هنا غادي نحط السياق ديالي. On ne peut pas affirmer dans l'absolu que parler de sa vie privée publiquement soit une chose bonne ou mauvaise en soi. Donc ما نقدروش دونك على سبيل الختم يعني en guise de conclusion باش نجيو نختمو. On ne peut pas لا تقدر بلاص en guise de conclusion هادو كاملهم خصكم تكونوا عارفينهم، هاد لي كونيكتور لوجيك كنستعملوهم بحال enfin, tout d'abord, par ailleurs، داكوغ هما اللي كيساعدو على أن يكون واحد الترابط في الأفكار. Donc en guise de conclusion là pour conclure، voilà, en définitive, on ne peut pas affirmer dans l'absolu que parler de sa vie privée publiquement soit une chose bonne ou mauvaise en soi. ما نقدروش نقولوا على أن في المطلق بالمطلق أنك تهضر على حياتك الشخصية علنا أنها حاجة خايبة ولا حاجة مزيانة. En fait, tout dépend du contexte. حقيقة الأمر كله يتعلق بواحد السياق معين. Si cela est fait de façon modérée et dans le but d'aider les autres ou chercher conseil auprès d'eux، alors je suis pour. Donc إلا كان لك الأمر دار بواحد الطريقة معتدلة والهدف ديالو هو أنك تساعد الآخرين ولا أنك كتبحث على نصائح منهم، أنهم يعطوك نصائح، في هذه الحالة هذه راني مع لو فيت أنك تهضر بوبليكمون، ما عندي معاه حتى شي إشكال. دونك أنا شنو حطيت الضوابط، حطيت ان كونتكست سياق. إلا كانت هذه جو سوي داكور، ما كانتش
Donc en revanche بالمقابل si c'est pour parler de choses futiles إلا كان بنادم غادي يهضر بيبليكمون ماشي باش يعاون الآخرين ولا يستافد من التجارب ديالهم، ما يهضر فقط باش يهضر على أشياء لا قيمة لها، alors je m'oppose formellement. إذن فأنا ضد بطريقة قطعية. Sans oublier que dans les deux cas, exposer une partie de sa vie privée publiquement n'est jamais sans danger. ولكن ما تنساوش كنقول ولكن ما خصناش ننساو ان في كلتا الحالتين ان فاش كتمشي كتهضر على حياتك الشخصيه خصك تكون كونسيون على ان هادشي اللي كدير راه ماشي بدون خطر 100%، يقدر يشكل لك ولا يسبب لك مشاكل، واخا تكون كديرو بطريقه معتدله ولا كتكون دون لو بوت كما قلت في الاول ديدي ولا افوار دي كونساي ميم في الحاله الايجابيه. حيت علاش؟ حيت كديفولغي لي زانفورماسيون ديالك كتهضر على حياتك الشخصيه مع مع الناس كاملين، كما كتعرفوا الناس فيهم الصالح وفيهم الطالح، كاين اللي غادي يسمع الهضره و بيغ يفايت نوتر ما غاديش مسوقش، واحد تاني يقدر يتفاعل معاك ايجابيا وكاين ناس اخرين يقدروا يتفاعلوا معاك بطريقه سلبيه. دونك qu'il faut donc il faut y réfléchir et qu'il faut y réfléchir longuement car les paroles sont comme des plumes, une fois que le vent les a dispersées il devient impossible de toutes les ramasser. Donc هنا كنعطي une sorte de métaphore ou de comparaison car les paroles حيت الكلمات الكلام sont comme des plumes. هنا كنقول الكلام صافي كيولي بوبليك يعني كيخرج، سي كوم دي بلوم بحال داك الريش، بحال داك الريش ديال الدجاج كتشدو كتجمعو فشي بلاصة وإون فوا كيجي البرد كيصوت فيه سي امبوسيبل انك تجي تجمع ريشة بريشة، صافي دا البرد سي امبوسيبل. Donc car les paroles sont comme des plumes, une fois que le vent les a dispersées, une fois que البرد يعني فرقهم كيصبح مستحيل على انك تجمعهم. دونك فوالا اخواني اخواتي كنوصلوا لنهاية الفيديو، فكنتمنى ان هذا التصحيح يفيد اكبر عدد ممكن ان شاء الله من التلاميذ المقبلين على الامتحانات الجهوية ديال هذه السنة. حظ موفق للجميع، ولا عندكم شي تساؤلات اسئلة خلوها لي في لي كومونتير، والى الملتقى في فيديو جديد ان شاء الله. بدينا هذا الفيديو بتحية الاسلام، غدا نختموها بتحية الاسلام، دونك كنقول للجميع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.